هلا وهلا أصدقائي، إن شاء الله طيبين وصلوا على نبينا. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذه مجرد حديث. هذه هي سر سعادتي وسر الغنى اللي أنا موجودة بيه. هذه شوفوها أصدقائي، خلوا بالكم يمي. قبل ما تجي هذه أنا كنت أروح عمري 13 سنة أروح أبات ويا زوجة خالي، لأن زوجة خالي هي الثانية. فتعرفون هذه سوالف الزواج. الليلة اللي يروح لزوجته اللاخ هي تبقى بوحدها، فيجي يطلبني من الوالد والوالدة، فوين أروح أبات وياهم. أني متبهة، أني طبعا كنت طفلة فطنة ومشاكسة بنفس الوقت، يعني مو متعبة بالمنزل أو البيت الوالدي والوالدتي، لا مثل ما نقول من نلعب أو فشي. المهم أني أركز على كل شيء من واني كنت صغيرة. من أروح البيت خالي، أشوف زوجة خالي، هم 3 نفرات يعني أطفال، وهاي أشوفها تشتري غدا أو عشاء أو ريوق، وتجيب الباقي من الفلوس. قبل ماكو هيجي، هسه يقولوا ايش قد عمرك تنينة البحر؟ يعني تنينة البحر، لا بعدني صغيرونة والله العظيم. فحبايبي تجي من المحل، يزود عتها ربع دينار، يزود عتها 1000 دينار، تخليه وين؟ بالحصالة. مو هذه الحصالة، هي شو مسوية؟ منو منكم يتذكر السليلاك أو السيريلاك؟ الأطفال، الولد أصلع ومبتسم، وريحته كلش طيبة. اشتهيت. فهي مخليتها على الزاوية مال الملابس. أنا أقول شلون تلزم نفسها ما تفتح الكرتون وتاخذ الفلوس. بسم الله ما شاء الله. وبنت لها بيت، وبناتها بالمدرسة، وأولادها بالمدرسة همينة، وصف سادس، ومدارس مثل ما نقول أهلية، وزوجها خطية بدون راتب، ما عنده راتب، هو شيخ ويقرب مجلس، يعني يا دوب يعطونه 5000 10,000 دينار، وعائلتين برقبته. الكبيرة مخلفة، يعني بسم الله ما شاء الله تقريبا 9 أو 8، وهو هسه تقريبا على هذا الوقت تقريبا خلفت لو 6 لو 7. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم زد وبارك. فأني باوعت لها، أني رحت من بيتهم ورحت البيت أهلي، عمري 13 سنة، بعدني صغيرونة. كان والدي الله يرحمه ويرحم موتاكم أجمعين، كان ينطيني مصرف، أو لو أسوي لي شغلة همينة يعطيني مصرف. هذه على مود أشر لكم بيه. يعطيني مصرف، وما أحب أصرف مصرفي لأن تعبانة عليه. بالمناسبة أهلنا علمونا المسؤولية وإحنا عمارنا 5 سنوات، لا 5 سنوات بعد، يعني تقريبا من 7 سنوات 8 سنوات نعتمد على نفسنا، نشيل المسؤولية، وهكذا. أنا هسه همينة علمت أولادي وبناتي وعلمت نفسي ولله الحمد. هذا الفيديو آخر إن شاء الله شلون أشرح لكم هذه سبب سعادة وسبب الغنى وتحترمكم الناس، قسم بذات الله.
أني أول ما خيطت هذا الكراتين كرتون، يعني نجيب مثلا أجهزة، بس أني ما قعدت وسكتت من ندارتي، ما يصير أمدح بنفسي بس إبليس، أعوذ بالله من شر إبليس. أني جبت كرتون وغلفتها غلاف أسود وثقبتها ثقب مثل هذا الثقب. هذه وحدة. جمعت اشتريت هواي شغلات. وكان الوارش مال بيت أهلي واقع بنيته وبإيدي، وجبت ضحكون علي قبل. أحب الدجاج والباط والوز، رحت جبت وز همينة 5 مدري 6، وطلع همينة ذكر. فمن الشغلة هذه قد عمري 13 سنة. أني حملت المسؤولية وحملت مسؤولية نفسي بنفسي. صح الوالد كان موجود ويجيب لنا شغلات، بس أني الشغلات اللي أريدها أني، والوالد مثلا ما عنده، لو فد شي ما أطلب من عنده، لا، عودت نفسي بنفسي. فهذه هي الغنى وهي الفقر وهي السعادة وهي التعاسة. راح أسولف لكم هذه لا حد يستغني عنها. هسه أكو أكثر الناس تقول لي أنت بطرانة، إحنا دخلنا يومي أو شهري، وأكو ناس يوميتها 10,000، عادي ماكو مشكلة. أني زوجي كانت يوميته 10,000 ويوميته 15,000، ولحد الآن زوجي يوميته 15,000، عادي ماكو مشكلة. هذا كله نقول الحمد لله والشكر، هذه قناعة، والقناعة كنز. فكانت ولا حتى 10,000 يومية زوجي. كان زوجي أول ما أتزوجته يشتغل بالمعارض، يمسح سيارة، يغسل سيارة، يعطونه 2000 3، وهكذا. من بعدها من بطل المعارض يشتغل ببغداد، قام يعني ابتدى يشتغل شنو؟ فلافل، بالفلافل، وهكذا. خلص من الفلافل، قام يأجر هذه الخيم أو الشادر اللي يسوونه مال اسم الله للعزاء، الفواتح للأعراس، ترك همين. وشوفوا شنو راح أصدمكم، شي أكيد أكو ناس ما راح تصدق بكلامي. وزوجي حريص، مو حريص، أكو حرص على بخل وأكو حرص على طمع. إحنا هنا شنو نقول؟ جلف أو طماع ما يصرف، لا، إحنا مو من هذا النوع، الحمد لله والشكر. الله ما يحب الطمع ولا يحب الجلف، يحب مثل ما نقول، انتم هالجاي تشوفون الأكل بسم الله ما شاء الله، وبعدني بسم الله ما شاء الله لسه ما صورت لكم أي شيء، لا أثاث المنزل ولا المنزل بالكامل، بالتدارج شوي شوي. زوجي حريص ويلم الربع، يعرف وين يصرفه، والألف كذلك، يعني هو ما جاي بسهولة مثل ما نقول. فأني نفسي، يعني أني نفسي هم حريصة، بس إذا شغلات مشتهيتها أو حابتها هم اشتريها، ما أحرم نفسي، لا أحرم نفسي ولا أحرم أولادي ولا بيتي ولا حتى زوجي. الحمد لله والشكر، ناكل ونشرب ونطلع ونلبس ونسافر ونروح زيارات وللطبيب، والشغلات اللي نريدها همينا نجيبها، وأولادنا وبناتنا بالمدارس، ومدارس أهلية ودورات أهلية، والحمد لله والشكر. بسبب هذه، قسم بذات الله، بسبب هذه الحصالة، أنا من تركت الكرتون خيطته، بلشت أسوي لي صندوق من الخشب. صندوق من الخشب ده أنا دقيته بالبيت، وغلفته همينة. كانت عندي راية مرسومة عليها رسمات أهل البيت عليه السلام، وكذلك أجمع. ومع العلم من كنت عند أهلي، والدي يعطيني بالشهر أو بالأسبوع قبل هاي تنينة البحر أني كان يعطيني ربع 500 بالأسبوع، مرات باليوم، مرات بين يوم ويوم كذلك.
وهواي سويت شغلات واني صغيرة سويتها بالبيت وبعتها بعدين أمين أقولكم عليها. فالمهم حبايب قلبي، فإذا كان راتبك أو يوميتك 10,000 دينار جيب هذه، وإذا كان 15 جيب هذه، وإذا كان 20 همين جيب هذه، وإذا كان إذا كان 20,000 همين لازم هذه موجودة بالبيت، وإذا كان مليون هم نفس الشيء، وإذا كان مليونين، وإذا كان 20 مليون هذه لا تخلى من المنزل. مو شرط يعني إلا نجمع فلوس نكون محتاجينها، لا. أنا اليوم استلمت الراتب أو اليوم عندي فلوس، مثلا أنا اليوم عشاي وغداي وريوقي 10,000 دينار، هذه هم بينا بعدين نحكي عليها. زاد من عندي ربع خليته هنا. اليوم 10,000 ما صرفتها كليتها، زاد من عندي 2000 خليتها هنا، ومالي شغل بيها، خلها سنة سنتين 3 حسب. إذا كنت محتاجتها ضروري لا أجي عليها، ما نخلي لها بال أصلا، ولا أقول الزوجي ولا الأولادي أنا عندي حصالة وجاي ألم فلوس، أبد، مستحيل، لا تقولوا لهم أبد، لا تقولوا لهم. فإذا عرفوا هذه تكون مصيبة. إذا كان زوجك يعني ما يقبل جمعين أو شنو الأسباب، فشرحي له، قولي له، وأنتي بالأول والتالي راح شيء أكيد راح الفلوس راح تخلي لهم إليه. ويجيك يوم راح يضحكون علي، يجي يوم راح تحتاجينها، ماكو فلوس راح تحتاجينها. والله العلي العظيم مرة رحنا للدكتور وفلوسنا تقريبا 200,000 وفلوسنا ما يكفي. زوجي قال مخليه فلوس على صفحة، قلت له لا، بس عندي حصالة بيها فلوس. قال جيبيها خليها ويانا بالسيارة بس لا تفتحينها. قلت له ماشي، وأخذنا الحصالة ويانا ومشينا وخليناها بالسيارة، الحمد لله والشكر ما احتاجينا فلوس ورجعناها. قلت له خلي أكسرها أو أفتحها، ما قبل، قال احتمال ما نحتاجها لا تكسرينها فخليها، وإذا كسرناها بذاك الوقت ممكن راح نشوف شكو شيء بالسوق راح نشتريها وإحنا ما محتاجينها. هذه همينة نتكلم عليها بعدين. فيوم من الأيام زوجي تمرض، طبعا زوجي شغلته يوم اللي ما يروح يقصون راتبه، هذه همينة بعدين نحكي عليها شنو يشتغل زوجي صار حادث وبقى شهر بالبيت، ما طلع وما راح للشغل، شيء أكيد ما راح يصرفوا له الراتب. هو يوميته 15,000، قبل ما يسوي حادث داوم 10 أيام والباقي ما داومهن، فهذا شنو قصوا الراتب. فعندي مقطورة مالت مي انكسرت، طنين من الكبار كلش، سعرها 150,000 دينار. أنا عندي هاي موجودة، مو هذه نفسها مثل ما نقول موجودة عندي بالمعرض، ضامتها بدون ما يدري زوجي. قلت لكم ضاجت بي الأرض والسماوات، ضاجت بي الدنيا، وهو ما يحب يمد إيده حتى الأبو ولا الأخوانه ولا الوالدته ولا الكل واحد. عنده عزة نفس وعنده كرامة بنفس الوقت، ما يحب يتدين، وأنا كذلك. تعرفون الدين باللي الهم وهم كلش كبير. فعنده 50,000 دينار مصرف البيت موجود، كسرت هذه لقيت فوق 50,000، يمكن 50,000، يمكن فوقها 15,000، يعني المهم صارت عنده 115,000. كسرتها وعطيتها الفلوس بيده، تعجب والله العظيم. راح جاب لنا مقطورة، خب ما نظل بدون مي، نظل يعني بدون غسل بدون سباحة، لا.
أول شي من راح تسوين هذا الشي، زوجك راح يحبك، زوجك راح يحترمك، زوجك راح يمدح بيك. الله همينه مثل ما جبرتي بخاطر زوجك رب العالمين راح يلتفتك. أطفالك راح يسولفون بيها أولادهم وزوجاتهم، هيك كانت الوالدة. الزوج كذلك يترحم الوالديك، ما يتخلى عنك، ما يبدلك بكنوز الدنيا. أني هذه القناة أتمنى كل يوم أنزل لكم 10 فيديوهات بس عن حياتي الخاصة، مثل ما أني مستفادة. هم كنت يعني مثل ما نقول أصرف ومبذرة الدرجة ما تتوقعونها، بس من كنت مبذرة مو على ملابس ولا على أكل، صدقوني على حاجة ألف من هذه المواعين. هذه الحاجة الألف الكارثة اللي نزلت علينا، ما أدري بس بالعراق، ما أدري باقي كل الدول. وهم أنا راح أسولف لكم على هذه القصة اللي صارت بي. حذروا من حاجة ألف، حذروا من سالفة حاجة ألف. أنا ما جاي أقطع رزق أحد، بس والله العظيم اشتروا بس الشغلات الضرورية واللي أنتم محتاجينها، هذه هم بعدين نتكلم عليها. فهذه هي كنز، هذه هي الكنز وهي السعادة. ومن هذه طبعا قبل ما أتزوج زوجي قلت لكم شنو شغلته، وآخر شيء زوجي ما عنده راتب وما عنده وظيفة ولا عنده شهادة. شغلته كان آخر شيء جمع فلوس واشترى سيارة ويشتغل بها عبرية أو سائق تاكسي. بسم الله ما شاء الله لمينا فلوس. كانت عائلتنا أنا وياه والبنات والحمد لله والشكر، يعني نصرف ونطلع طبيب وعمليات من هذه السوالف، بس بنفس الوقت لامين فلوس ولازمين ايدينا. اشترى سيارة بالبداية، يعني سيارة كانت كلش بسيطة ورخيصة، يعني شوية شوية قام مثل ما نقول شوية بشوية قام يجدد والحمد لله والشكر. هسه عندنا سيارة طبيبنا لزيارتنا، لأكلنا شربنا. وكذلك مع العلم عندنا هسه حاليا راتب الحمد لله والشكر رب العالمين 500 ألف راتبنا. مع العلم الراتب بعيد علينا أبد، لا نصرف من عنده للأكل ولا للشرب لا للمي ولا من هذه السوالف، بس للمدارس خاص فقط. عندنا السيارة الحمد لله والشكر ناكل من عندها ونشرب من عندها، وطبيبنا همينا من عندها، والسلف همينا من عندها، والحمد لله والشكر رب العالمين. نصيحة لوجه الله، هذه لا تخلى من المنزل. مثلا أنا اليوم زوجي اشتغل عماله 10,000 دينار، شيء أكيد ما راح نصرف، يعني مثل ما نقول كل من يمد رجليه على قد غطاه. أنا اليوم أصرف مصرف مثل الناس اللي راتبها 5 ملايين و4 ملايين، لا، هذا الشيء غلط وحرام ومو صح. صح لو غلط كلامي؟ إن شاء الله يا رب ترجعون علي بالتعليقات أو تردوا لي. إذا كان كلامي غلط قولوا غلط، وإذا صح شوفوا خلي أقولكم أهلا وسهلا بكل تعليق سلبي. أهلا وسهلا. أني امرأة بدون إحساس ما يزعجني ولا يضوجني أبد، لأن شنو أني أمشي صح وأتكلم صح، وما داعي ناس تجي تغلط أو تتنمر. فآخر همي عندنا هنا مثل بالعراق شي يقول ذان من طين وذان من عجين، وأني شخصيتي إن شاء الله هذا مو هذا. فالحمد لله والشكر رب العالمين. الأهم شيء أول ما تجيبون هذه تسمون بالرحمن، تذكرون الله عز وجل وتصلون على النبي، وتقولون هذه الحصالة أو الحصالة نخلي بيها مبلغ مال أو فلوس. لما أفتحها مثلا أخلي 2000
أو 1000 أو 5000 صدقة لوجه الله تعالى، صدقة لوجه الله تعالى. والأهم يكون دائما نعطي صدقة، والصدقة قلت لكم مو بس بالفلوس، دائما صدقة. اللي حاب يعطي فلوس بعد أحسن، واللي حالته متمكنة خليه يعطي فلوس بعد أحسن. مثلا أني هسه جتني هسه السنة أو الشتاء، خلصنا من مثلا فصل الشتاء الصيف، دخلنا على فصل الشتاء. عندي ملابس نظيفة، الأولاد وبناتي كبروا، أغسلهم، أضربهم أوتي، أخليهم بعلاقة وأعطرهم. وأشوف ناس حالتها تعبانة، شرط مو ملابس موزقة أو مشققة أو تلفانة أو حتى لونها قالب، لا، هذا ما يجوز، هذا حرام، وهذا عيب بنفس الوقت. هذه تعتبر صدقة. أكو ناس محتاجة هواي شغلات، والله العظيم ناس أعرفها مثل ما أعرف نفسي، ناس بالسنة لو تاكل لحم لو ما تاكل. هذه البامية تذوقها لو مرتين لو ثلاثة، لو تنتظرها منا لمن ما ترخص. إن شاء الله يا ربي فيديوهاتي صح طويلة، بس بنفس الوقت راح تستفادون من عندها. إن شاء الله يا ربي عجبتكم هذه النصيحة أو هذه الفكرة، وإن شاء الله يا ربي كلكم تسوونها وكلكم تجربونها وكلكم شطار، وعودوا أطفالكم يعتمدون على نفسهم من عمره 7 سنوات أو 8 سنوات. لا تعودون دائما أطفالكم على كلمة صار أو حاضر أو إيه. شلون؟ أنا أقولكم شلون أرد على نفسي. الطفل إذا أراد كل شيء وجبتي إليه بعد ما يعذرك، لو تنقلب السماء على الأرض ما يعذرك، مستحيل. مثلا قال لك اليوم جيبي لي سيارة، راح تجيبي له بايسكل، راح تجيبي له هيك شغلة، راح تجيبي له. انت بهذه الحالة علمتي على كلمة الله، أو هذا الموضوع همين راح أحكي لكم به إن شاء الله. علموا أطفالكم يتحملون مسؤوليتهم، علموهم الفلوس ما تجي بسهولة، علموهم الفلوس ما تنصرف على أي شيء. حتى أطفالكم أو أولادكم وبناتكم جيبوا لهم من هذه الحصالة. أني بناتي وأولادي دائما عندهم من هذه، والله العظيم دائما. مثلا نعطيهم مصروفهم المدرسة، نعطيهم مصروف مدرسة مثلا 500 دينار، ونعطيهم أكل من البيت، عصير، نساتل، فاكهة، معجنات. هو منه النفس، مدام عرف نفسه عنده هذه الكنز، راح يرجع من مصروفه ويخليه، واحتمال كبير يرجع مصروفه إذا يجي شبعان يرجع مصروفه كله، راح يصير عنده فلوس. لو أسولف لكم عن أولادي شلون يجمعون فلوس ويشترون شغلات سعرها 500,000 600,000، ما تصدقوني، والله العظيم ما تصدقوني. فكلام هواي، وأتمنى وعلى قد ما متحمسة والحماس ما أخذني أنسى نفسي. أريد أسولف وياكم هواي، بس ما أريدكم تملون من عندي بنفس الوقت. إن شاء الله يا ربي مثل ما نقول الله دزني لكم أو للناس اللي ناسية، أو مثل ما نقول احتراماتي للناس النايمة. يا ويلنا وسواد لينا إذا كان زوجي موظف ويستلم 4 ملايين أو 3 ملايين أو 2,000,000 وندين نهاية الشهر، أو ما عندنا فلوس ضامنهن على صفحة للعازة. عندنا مثل يقول تكرمون البعير يحمل ذهب وياكل حشيش، لا نكون مثل البعير. والله العظيم مؤسف مؤلم هذا الشيء. إذا كان عندنا شخص بالمنزل أو البيت كان موظف وما عندنا دخل ولا عندنا ادخار ولا عندنا فلوس مخلينهم على صفحة، إذا مثلا قلت هذه إذا خليتها بالبيت ما راح ألزم نفسي، أنا أقول لك شلون تسوي.
لم فلوس كل شهر، كل ما يجي راتب. مثلا أنا اليوم اجي راس الشهر واستلمت راتبي 500,000، أنا أحسب نفسي راتبي 400,000، ما أقول 500. أنا أقنع نفسي دائما ما أقول راتبي 500، أطير من 500 100,000، أقول راتبي 400,000. يمشي راتبي 400,000. طيب ماشي، 500 وين راحت؟ لا، أنا راتبي 400,000. أشيل هذه 100 أخليها على صفحة، مهما تكون الظروف، مهما يكون محتاجة، أنا ما أدنى ليها. إذا قلت ما أقدر أمسك نفسي أخليها عند زوجتي، أقولها لوش ما يصير ما تعطيني إياها. وإذا ما قدرت تخلي حتى لو ما متزوج، أخليها عند صديق وفي وأمين. هذه نقطة مهمة. أخليها بعيد عني، عند أختي، عند أخوي، عند والدتي، عند زوجة أخوي. شرط إذا كان أمين وما يخون الأمانة. والله العظيم جربوا وما راح تخسرون شيء، ما راح تخسرون أبدا شيء. وأني ما مجبورة أسولف وياكم ومروحة بلاعيمي، بس أني ماني بخيلة بالكلام. مثل ما استفاديت أحب الناس تستفاد. هذه همينة تعتبر مثل ما نقول صدقة. هواي كلام وهواي مواضيع وهواي سوالف. إن شاء الله أني وياكم مثل ما نقول للوحة، ما راح أترككم، وإن شاء الله راح تحبون قناتي، بس بشرط اذكروا الله دائما وصلوا على النبي على مود الله يبارك بينا. إن شاء الله يا ربي هذه الفيديوهات تعجبكم، وبالأخص هذا الفيديو. ولهنا نقولكم كلبوسات قلبي مع ألف ألف سلامة حبايب قلبي، وتصبحون على خير وأحلام سعيدة، وباي باي يا عمري انتم.